السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في لاشين الجبر 5 مينوت. دونك أول مرة غادي ندير شي حاجة على l'analyse. دونك غادي نهضرو على لي سويت réels. Donc généralité, donc on appelle suite réelle toute application E de n à valeur dans R. Donc une suite, c'est une application. بحال les applications. غير هي l'ensemble de départ كتكون في n و l'ensemble d'arrivée كتكون في R. و l'image ديال l'entier n, l'image d'un entier n par E, par l'application E, noté E indice n. بلاصة ما نديرو في لي زابليكاسيون اللي كنديرو E de n كنستعملو هاد لا نوتاسيون فقط. هذا هو الفرق بين لابليكاسيون E لا سويت. غير لا نوتاسيون هنا ما كنحطوش E de n، كنحطو E indice n. Donc une suite c'est une application de n à valeur dans R. هذه هي suite réelle. وهذا كنسميوه le terme d'indice n. و la suite نوتي هكا. On note la suite de n par E n بين قوسين وكنديرو indice n. Donc هذه هي définition d'une suite. Donc c'est une application de n à valeur dans R. Des exemples, مثلا نقدروا ندير la suite de terme général E n est égal à 1 sur n plus 1. مثلا Vn نقدروا نديفينيوها موينون اون فونكسيون، ولكن خص داك لا فونكسيون تكون n انكلو في لو دومين دو ديفينيسيون ديالها. مثلا ln de n plus 2. مثلا Vn est égal à exponentielle ديال n carré plus 2 à plus 1. Donc ce sont tous des termes généraux d'une suite. Donc c'est une suite, c'est une suite, c'est une suite. الآن غادي نمشيو لشي حاجة اللي هي مهمة. Par exemple, فوقاش كنقولو une suite croissante, une suite décroissante, une suite constante. Donc deuxième définition. Donc soit En une suite réelle. Toujours كنهضرو على les suites réelles. Une suite réelle. Donc فوقاش كنقولو بلي هي ماجوري. On dit que En est majoré si. دونك شنو هي المعنى ديال ماجوري؟ ماجوري هي مكبوره بالعربيه. ماجوري هي كاين واحد العدد اللي كبير على لي تيرم ديالها كاملين، يعني اي تيرم ديال لا سويت راه صغير على داك العدد m. c'est-à-dire il existe واحد m appartient à R نسميوه الماجورون ديالها m appartient à R tel que E indice n اي تيرم صغر من m quel que soit n. Donc هذه هي ماجوري. C'est-à-dire il existe m appartient à R tel que E n inférieur à m quel que soit n appartient à n. Donc قبل ما نعطيكم لا ديفينيسيون ديال مينوري نشوفوا بعدا واحد البروبليم كيكون في هاد لا ديفينيسيون ديال ماجوري. دونك غادي نعطيكم دو بروبوزيسيون باش تبان لكم المعنى. quel que soit n appartient à n, il existe m appartient à R tel que En صغر من m. والأخرى il existe m appartient à R quel que soit n appartient à n, En صغر من m. اللي ما كيفهمش لا لوجيك بزاف كيصحاب ليه واش هاد لي بروبوزيسيون راه كيف بجوجهم كيعنيو ماجوري، راه ماشي كيف. هادي كتعني ماجوري، هادي بحال هادي، ولكن هادي لا، هادي مختلفة. هادي شنو كتقول لك؟ كتقول كيل كو سوا ان ابارتيان ان، يعني كيما بغا يكون داك ان ان اونتي راه كاين واحد ام ابارتيان ار تيل كو ان صغر من ان، يعني هاد ام راه كيتبدل،
هاد ام راه مع تتعلق بهاد ان. الا كانت هاد ان كبيره يقدر هاد ام يكون كبير حتى هو، كانت هادي صغيره يقدروا ناخذوا هاد ام شي ام صغير. مفهوم؟ بحال هكا الا كانت او ان كتساوي ان. دونك كيل كو سوا ان appartient à n il existe m. يكفي انني ناخذ m هي n بلس 1 تيل كو هاد او ان ديالك غادي تكون صغر من n، حيت او ان هي n و n صغر من n زائد 1، وهذه ماشي ماجوري حيت غادي تمشي لبلس لانفيني، دونك ني با ماجوري. مفهوم؟ دونك هادي يعني هاد ام اللي هنا مرتبطه ب n، داكشي علاش شي مرات كنديروها ام ان باش كتكون كيلكو سوا هي اللي سابقه. هاد إليكزيست كتكون دي بون ديال هاد كيلكو سوا، فيما تبدل كتبدل معاه ام. باغ كونطخ هنا لا، ام اللي فيكسي كاين واحد ام فيكس ماشي شغل في ان، كيما بغا يكون ان كيحقق ليها الشرط. فهم المعنى ديال ماجوري، يعني ام انديبوندون ديال ان، ما عندوش علاقه بان، كبير عليهم كاملين كيما بغاو يكونوا، هو ما كيتبدلش. دونك الان غندوزو المينوري. دونك سي لا ميم شوز، اون دي كو او ان est minoré, c'est donc بحال هادي il existe petit m appartient à r. هنا كندير كروند ام حيت زعما كبيره على او ان، وبيتيت ام حيت زعما صغيره على او ان، تيل كو او ان كبر من ام كيل كو سوا ان appartient à n. يعني هاد لو ام صغيره على لي تيرم ديال لا سويت كامله، يعني لا سويت مصغوره بام، يعني ام تحت من لا سويت كلهم لي تيرم ديالها كاينين فوق ديال ان. مفهوم؟ دونك مثلا هكا في الشكل عندنا الماجورون ديالنا ام هنا، لي تيرم ديال لا سويت كاملين غادي يكونوا هنا، او زيرو هنا في شي بلاصه، او ان مثلا هادي 1 2 3 4. دونك هذا ام، لي تيرم ديال لا سويت كاملين غادي يكونوا هنا، هذه هي ماجوري، يعني غادي يكونوا هنا، ما يمكنش يفوتوا داك لاطوال، كلهم كاينين هنا في هاد لاصون. هذه هي ماجوري بام. ومينوري عاوتاني العكس، غادي تكون عندنا واحد بوتيتيم، يقدر تكون بوزيتيف يقدر تكون نيجاتيف، راه ماشي بالضروره ديما الماجورون يكون بوزيتيف، يقدر يكون حتى هو نيجاتيف. مثلا غتكون بوتيتيم هنا، باش تكون مينوري بام عاوتاني خصهم يكونوا كلهم فوق ام، خصهم يكونوا كاملين هنا. مفهوم دابا شنو هي ماجوري ومينوري؟ ماجوري يعني كلهم صغارين من داك ام اللي هو لو ماجورون، مينوري يعني كلهم كبارين من داك ام. ثم كاين واحد المصطلح اخر كنقولوا اون سويت بوغني. فوقاش كنقولوا بلي هي بوغني؟ اون دي كو او ان اي بوغني سي. دونك باش تكون بوغني خصها تكون ماجوري وتكون مينوري. سي او ان اي ماجوري اي مينوري. ثم عندنا ما يسمى بسويت كرواسونت، سويت ديكرواسونت. دونك فوقاش كنقولوا كرواسونت فوقاش كنقولوا ديكرواسونت. اون دي كو او ان كرواسونت اي كرواسونت سي. هي كرواسونت هي تزايديه، يعني غاديه وكتكبر، كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان، كتكون عندنا او ان زائد واحد كبر من او ان. يعني اي تيرم كيكون صغر من اللي موراه، يعني اللي جاي الثاني هو اللي كيكون كبير على الاول، التيرم الثاني كبير على الاول، التيرم الثالث كبير على الثاني. هذه هي كرواسونت، يعني غاديه وكطلع. ديكرواسونت العكس، اون دي كو او ان ديكرواسونت سي quel que soit n appartient à n، كتكون عندنا او ان بلس 1 صغر من او ان. نقدروا نقولوا هنا ستريكتومون كرواسونت، وكنديروا هنا اكبر قطعا، قلنا غير كرواسونت كتكون كبر او يساوي.
هنا كنقولوا ديكرواسونت اصغر او تساوي ديكرواسونت ستريكتومون كنديروا اصغر قطعا. وكنقولوا كونستونت الا كانت او ان زائد واحد كتساوي او ان، كيكونوا ديما متساويين، هذه هي كونستونت. فوالا بالنسبه لهذا الفيديو. دونك الا عجبكم انني ندير حتى الاناليز قولوها لي في لي كومونتير باش نكملها، سينو انا راه التخصص ديالي لا الجبر. الا بغيتو ندير حتى الاناليز اقترحوها في لي كومونتير. بون كوراج اي على فيديو بروشين ان شاء الله.